Hello بنات، hello حبايب، hello شباب، hello hello guys، hello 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 للجنسين، hello الكم اثنينكم، زين، للأناث وللذكور حتى لا تزعلون. اليوم وين احنا؟ وين راح نروح؟ احنا اليوم راح نطلع لل كتبوها، زوراء. راح نطلع للزوراء نتغدى هناك. هذا همبرجر، راح اقول له همبرجر، وهاي finger potato، بطاطا. زين، هو اخيرا طفت الكهرباء عندنا. اول مرة واحد يفرح انه طافية الكهرباء. صراحة من قعدنا بالبيت لحد الان الكهرباء موجودة. واخيرا اول طلعة لنا من بيتنا الجديد، راح نطلع ونتغدى برا، راح نتغدى برا يا بنات. وها ما حد جانا، ما جانا خطار لحد الان، يوميا حضرنا ما حد جانا. طبعا يوم جمعة، فراح نطلع. هذا الفيديو ما راح ينزل الجمعة، الجمعة راح ينزل لكم فيديو الجولة. خلنا نشوف شلون تفاعلكم بيه. اويلي اللي القاه ما معلق، يما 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 يما. حطوا ال like والاشتراك اذا كنتوا جداد على القناة، وقولوا لي سفرة سعيدة سوسو. يلا ان شاء الله نعيدها. وبنات طني اماكن، اللهم صل على محمد وآل محمد، صلوا على النبي، صلوا على النبي، زيد النبي صلى، صلوا على النبي. زين، بيتنا طالعة. شوف هذا الهمبرجر، ذبيت چيسة طبعا كلش طيب. وهذا ال finger هسه يلا بين، وراح احضر هسه، دا اغسل المواعين على اساس اسوي سمك اليوم، بس ما سوينا سمك، لغيناها حتى نطلع. المهم يا بنات، يا حبيباتي، يا قليباتي، اجهز يا بنات. اخيرا راح تلبس حذاءة العيد. طبعا حذاءة العيد، طبعا ما راويتكن اياها. طبعا حذاءة العيد شوفن، طبية كلش حلوة، طبعا طبية. طبعا ما ادري بيش اشتريتها، نسيت. زين بقى انا انسى، تدرن بيا، بس سيوفي يتذكر لان هو دفع فلوس. كلش حلو، بقى كلش حلو. فاليوم راح البسها ديشنها بالزوراء. فديتني اني، بس اقولكم هاي مو كبيرة. المهم فيلا قولوا لي بالخير سارة. زين، لان اخيرا راح البس جديد واطلع. يلا خلينا نشوف شو نسوي. يلا. كشخة العيد. يلا نطلع. طلعنا بوك. منطقتنا القديمة تعلمين عليها. حلو بلا فلتر الصافي. راح نترس ماي. تريد تروح هنا؟ هذا كراج، وهاي باب هنا. ازدحام. مقر خشب. هسه نتقرب عليه يطلع واضح. طبعا هنا كان كلش ازدحام وجاء سيوفي، فأول ما حتى أكل يلا ضلينا ساعة ونص. الساعة 4:00. يلا. بعد ازدحام ساعة ونص راح ندخل لبوابة القصر الجمهوري. مغيرين الرسومات. السلام عليكم. لا حبيبي، اخيرا طبينا. بالازدحام. الازدحام شي طببنا. تخلص السوالف. 3:15 نفسنا هم 3:15. ماتشي ماتشي، أنا وزوجي ماتشي. سيف نلعب مدينة ألعاب. ماتشي ماتشي. أنا هيك أشرب. حط. اعطيني اعطيني. بس افتحها. يا بالعافية. لا يتبدل ماي. ايه الازدحام full. تحت الشجرة. يا باي. تجنن. بالعافية عمي الشاي، بالعافية. سوي سوي سوي. رايكم شي جميل بالحياة. هاي الورد داير مدايرها، ما اعرف هذا الحجي مال ليش. حجي ليش نايم؟ سيف تقري صورة، تقري صورة. ويا شوارع الزوراء هسه حاليا صارنا شقد؟ تقريبا ساعة، تقريبا ساعة ونص، والازدحام ساعة ونص. ختمناه. يلا لهنا ونقول ختمنا الفيديو، ونقول مع السلامة، نلتقيكم في فيديو جديد. مع السلامة.